هل تعلم ان نسبة الطلاق في العائلات اللي فيها طفل توحد بتصل الى 60%؟ هل تعلم ان المشاكل اللي بتحصل بين الازواج بسبب طفل التوحد بتؤدي الى انهيار الزواج تماما؟ النهارده ان شاء الله هنشرح لكم ليه بيحصل المشكله ديت وايه سببها، وبعض النصائح اللي ممكن تساعد الزوج والزوجه ان هم يقدروا يكملوا حياتهم ويساعدوا بعض في قصه التوحد. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. موضوع النهارده بيتكلم على الطلاق. للأسف الشديد نسبة كبيرة من الأزواج اللي عندهم طفل توحد نسبة الطلاق عندهم بتبقى عالية. الدراسات بره والأبحاث بتقول إن حوالي 60% من الأزواج بسبب وجود طفل عنده توحد معرضة إلى انهيار هذا الزواج وإلى الطلاق. ايه الاسباب اللي بتحصل وايه الاشياء اللي بتؤدي الى هذا الطلاق؟ اول حاجه لازم نبقى فاهمينها كويس جدا الضغط العصبي. تخيل انت الوضع بالنسبه لك ان انت فوجئت ان انت طفلك عنده مشكله، فوجئت ان مشكله ابنك مش مشكله صغيره، دي مشكله كبيره ومزمنه وبتحتاج وقت وبتحتاج مجهود وبتحتاج مصاريف وبتحتاج حاجات كتير جدا. وفي نفس الوقت كل طرف من الطرفين بيبقى محتاج ان التاني يبتدي يساعده وان هو يبتدي يقف معاه وان هو يقدم له يد المساعده، لكن في كثير من الاحيان اللي بيحصل ان كل طرف منهم بيبتدي يتخلى بعض الشيء عن المشاركه فيما بينهم، بمعنى ان هم بينسوا ان الولد ده ابنهم هم الاثنين مش ابن واحد فيهم بس. فده بيؤدي الى مشاكل كتيره ما بين الازواج وفي النهايه بيؤدي الى الطلاق. ايه هي المشاكل اللي بتبتدي تحصل؟ اول حاجه واهم حاجه بتؤدي الى الانفصال هي الارهاق. يعني ايه الارهاق؟ الزوجة او الام بتلاقي نفسها مضغوطة دايما، عندها حاجات كتير جدا لازم تعملها. لازم تروح تودي الولد التدريبات، لازم تعمل له تدريبات هي في البيت، لازم تخلي بالها منه، لازم تعمل له الاشياء اللي هو المفروض محتاجها انها تعملها له. وقتها ضايع على الولد ومركزة كل تركيزها وكل حياتها ان الولد دوت لازم يتحسن ومفضياله كل وقتها، لدرجة انها بيوصل لبعض الاحيان ان هي بتنسى كل حاجة في الدنيا ما عدا ابنها. ممكن تنسى زوجها واحتياجاته، باقي ولادها واحتياجاتها هي الشخصيا. الارهاق، المجهود، الولد بيعيط كتير، الولد ما بينامش، هي كمان ما بتنامش، فبيوصل الضغط والارهاق للزوجة الى الانفجار في كثير من الاحوال. النقطة الثانية برضو او السبب الثاني اللي بيؤدي الى مشاكل هي اللوم. كل طرف من الطرفين بيبتدي يلوم الاخر، واللوم ده في كل مراحل التوحد، بداية من اول ما التشخيص، من اول ما بيشخصوا ان هو عنده توحد كل واحد فيهم بيلوم التاني ان انت السبب في اللي حصل لابني، لا انت السبب. الاختيار، طريقة العلاج، كل واحد فيهم شايف ان هو الصح والتاني هو اللي ماشي في سكة غلط، فبيبتدي يلوموا بعض وفي النهاية بيحصل فيه اختلاف ما بينهم. لو حصل للولد لا قدر الله ما تحسنش، ده بيبتدي يلوم دي، وده بيبتدي كل واحد فيهم يبتدي يلوم الطرف الاخر. المشكلة رقم 3 وهي الفلوس. ان تأهيل طفل التوحد بيحتاج فلوس وبيحتاج مصدر مالي يكون ثابت. عادة دلوقتي في الظروف اللي احنا عايشينها بيبقى توفير هذا المبلغ بيبقى صعب، وبالتالي بيبقى فيه ضغط مادي ومعنوي على الأسرة، بيبقى ضغط من كل حتة. كل واحد فيهم حاسس ان هو مش عارف يعمل ايه، والدنيا بالنسبة لهم بتبتدي يعني تتعذر وجود الحلول، وبالتالي الاختلافات بتبتدي تظهر. السبب رقم 4 ان التدخلات الخارجية، ان سواء بقى عيلة الزوج او عيلة الزوجة كل واحد فيهم بيبتدي يتدخل ويدلو بدلوه ويبتدي يقول رأيه ويحاول يقنع الطرف ده، وبتبتدي تحصل مشاكل كتير جدا بسبب القصة ديت. فاللوم ده يعني من الاشياء الصعبة جدا في قصة التوحد. السبب اللي بعد كده واهم سبب وهو ان كل واحد فيهم بيحس ان هو لوحده، بالذات الزوجة. يعني دايما اكتر حاجة بتقول انا اللي شايلة كل حاجة لوحدي، مرض ابني انا اللي شايلاه، علاج ابني انا اللي شايلاه، البيت انا اللي شايلاه، كل حاجة انا اللي شايلاها. فدايما بتحس ان هي لوحدها، مفيش حد بيقدم لها ايد المساعدة، مفيش حد. تصل بعض الاحيان ان الزوج بيبتدي يعني يبعد نفسه عن الموضوع تماما، لدرجة انه ما بيهونش عليه يديها كلمة كويسة او كلمة حنينة او حتى يرفع من معنوياتها، فبالتالي احساسها انها لوحدها
فترة طويلة بيؤدي برضه في النهاية إلى الانفجار وجفاء العلاقة ما بين الزوجين. المشاكل دي كلها في النهاية بتؤدي إلى الطلاق. طيب ايه النصايح اللي احنا ممكن نقدمها للزوج والزوجة عشان خاطر نحاول بقدر الامكان نتدارك هذه المشكلة؟ اول حاجة لازم اوصي بيها الام لازم تبتدي تعملها، ان نعم ابنك عنده مشكلة، لكن مش هي دي الحياة بس، الحياة فيها حاجات تانية، فلازم تدي وقت. اول واحد تبتدي تدي الوقت ليكوا انتوا الاتنين مع بعض، لازم تدي الوقت للعلاقة ما بينك وبين جوزك، ان شاء الله نص ساعة في اليوم قبل ما نخش ننام، نقعد نتكلم مع بعض، نقعد نفضفض مع بعض، نقعد حتى نضحك مع بعض، نقعد نهزر مع بعض. لو تقدري على الاقل يوم في الاسبوع ان احنا نبتدي نخرج، نسيب الولد عند ماما نص ساعة وننزل انا وجوزي نبتدي نخرج مع بعض. ان انتوا النص ساعة اللي في اليوم دي هتحسسكم ان انتوا في مركب واحدة، وان انتوا بتساعدوا بعض، وان انتوا قلبكم على بعض، وان انتوا شركة واحدة. في دي نقطة مهمة جدا جدا. النقطة الثانية او النصيحة الثانية، لازم انتوا الاثنين تفهموا ان انتوا شركاء في مركب واحد. يعني ايه؟ يعني انتوا لازم تشتغلوا تيم وورك، يعني الشغل مع بعض. مفيش حاجه اسمها الاب مكتفي بدوره ان هو انا بجيب الفلوس ومحدش يطلب مني حاجه تانية. انت كده في قصه التوحد الكلام ده مش هينفع. لازم يبقى لك دور، ولازم تساعد الام. لو انت مش هتقدر تشتغل مع الام مع الولد وسايب قصه الشغل معاه، يبقى انت لازم تاخد بعض من الاعباء التانية بتاعه الام في البيت كويس، ان انت تبتدي تساعدها فيها لو القصه دي مضايقاك. لكن ان انت ترمي الدنيا كلها على ماما وانت دورك مجرد ان انت بتجيب فلوس فقط لا غير، صدقني النهايه يعني ما اعرفش امتى ماما هتنفجر، بس من المؤكد انها توصل لمرحله من الانهيار التام. يعني لازم لو قدمت ايد المساعده هتقدروا تحسوا ان انتوا الاثنين بتشاركوا بعض، وان انتوا الاثنين بتساعدوا بعض، وبالتالي في النهايه هتقدروا تكملوا المشوار وتوصلوا لنتيجه مرضيه. مجرد احساس الام ان جوزها معاها، جوزها بيساعدها، وحتى احساس الزوج ان برضو مراته رغم مشاكلها هي كمان بتاخد بالها مني وبترعاني وبترعى اولادها، فبتحسسكم ان انتوا الاثنين في شركه واحده وبتشتغلوا فيها مع بعض. فبالتالي انتوا هدفكم انتوا الاثنين ان انتوا تبتدوا تتحسنوا. النصيحه رقم 3 للزوجه، بالذات للزوجه، مع احترامي لكل المشاغل اللي موجوده معاكي دي، بس انت محتاجه وقت لنفسك. لو نسيتي نفسك العواقب ليست جيده. بمعنى ايه؟ لازم ان شاء الله يعني في الاسبوع تدي ساعتين ان انت تعملي حاجه لنفسك، تروحي الكوافير، تروحي زياره، تخرجي تتفسحي، تقعدي مع اصحابك، ان انت تسيبي الولد عند ماما ساعه، وان شاء الله تقعدي انت بس قاعده في مكان في الشقه لوحدك بتشربي كوبايه شاي، مش اكتر من كده. ان انت تحسي ان الضغط اللي موجود عليكي ده ابتدى ولو حتى لفتره صغيره ابتدى يهدى. يعني لا تتخيلي ساعة واحدة في الأسبوع تقضيها لنفسك هتفرق معاكي وتديكي قوة وتديكي باور ان انت تكملي بشكل لا تتخيليه. النصيحة رقم 4، ابعدوا عن التجادل، ان انت تتجادلي انت وجوزك ويحصل جدال ما بينكم قدام حد، سواء قدام الولاد او حتى قدام الاقارب او حتى قدام اي شخص على الاطلاق. الجدال قدام الناس ده بيعتبر مهانة وبيعلم في النفس جامد جدا، وبيؤدي في النهاية ان هو بيحصل قهر وبيضايق الام جامد جدا، وبتفضل يعني زي ما نقول بتخزن لغايه ما تؤدي الى الانفجار. واخر نصيحه انصحها للام، ان حاولي بقدر الامكان ان انت تشاركي جوزك في كل كبيره وصغيره هو بيعملها معاكي، واي حاجه هو يعملها لك مهما كانت صغيره وانت شايفاها يعني لا تستحق، حاولي ان انت تثني عليه وان انت تشجعيه وان انت تردي له ده انت النهارده ساعدتني في حاجه انا مش قادره اشعرك قد ايه. الكلمه الحلوه ان انت توجهي له الشكر سواء باللمسه او بالكلمه، ده بيحسسه ان هو لما بذل مجهود انت صحيح شايفاه صغير، لكن هو من وجهه نظر جوزك ده مجهود كبير، ولقى مقابل جيد منك ان انت شكرتيه او ان هو ساعدك. ده صدقيني بيديله دافع ان هو يفضل يساعدك ويفضل يقدم لك يد المساعده. اخر حاجه اقولها لكم الازواج، ارجوكم اوعوا تنسوا
انتوا في شركة في مركب واحد، اذا واحد فيكم ما قدفش المركب مش هتمشي لقدام، لازم انتوا الاثنين تقدفوا عشان المركب تمشي لقدام وتعدوا المشاكل. وصدقوني هي المشكله دايما بتبقى اول سنه، لو عدت اول سنه بتاعت التوحد يعني على خير الامور باذن الله بتمشي كويسه، وكل ما بيكبر ولد صدقوني المشاكل بتقل، هي بس البدايه والفتره الاولانيه هي اللي بيبقى فيها مشاكل كتير جدا. بالتوفيق، واتمنى لكل زوجين عندهم طفل توحد ان هو يتحسن وعلاقتهم دايما تبقى كويسه. ارجوك لو حد فيكم عنده تجربه في قصه الانفصال اتمنى ان هو يكتب نبذه عنها تحت في التعليقات عشان كلنا نستفاد منها. وبرضه يا ريت لو نقدر نعمل سبسكرايب للقناه بتاعتنا، وان شاء الله نشوفكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين.